أنا اللي خسرت كل شيء، كل شيء كرمال نزوة سخيفة. بدكن يعني أقبل؟ لا، ما حزرتوا، انتوا اثنين ما حزرتوا. Okay، وأنا كمان هيك رأيي. معك حق، نزوة سخيفة، ما في داعي تخربي حياتك كرمالها. سمعت؟ انت شو عم تجربي تعملي؟ ما فهمت. ما عم بتجرب تعمل شيء، هي بتحب تلعب هذا الدور، دور الضحية، الإنسانة الطيبة يلي بتنسحب من حياة الناس مشان الناس تعيش مرتاحة. هذا ال best scene ever. مو هذا اللي انت بدك اياه؟ بلا، هذا اللي بدي اياه، وهذا اللي كان لازم تعمليه من زمان يا دكتورة، يا فهيمة وذكية وشاطرة. من أول ما عرفتي إنه هذا الزلمة متجوز وعنده بيت وعيلة وأولاد، بس ما فيكي هيك، بتروحي عليكي الدراما، هيك بيخلص المسلسل. لك انت وحدة واطية، وهذا الوش اللي لابستيه أبداً ما بيشبه اللي جواتك. صدقيني قد ما كنت واطية ما رح أوصل لمستواكي. على القليلة مستحيل شوفك عم بتموتي واتركك وأقعد أتفرج، أو يا ريت أتفرج. بحمل حالي وبمشي بكل دم بارد. والله لو كنتي محلي وضمنتي إنه ما حدا رح يدرى كنتي عملتيها. لحظة، واضح إنه في شيء كتير كبير صاير بيناتكم وأنا هلأ بدي أعرفه.